أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. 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 اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير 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 منها.
خير منها. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. اللهم أجرني في مصيبتي. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. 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 اللهم أجرني في مصيبتي. اللهم أجرني في مصيبتي. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. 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 اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها.
منها واخلف لي خير منها. اللهم أجرني في مصيبتي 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 واخلف لي خير منها. اللهم ربنا تقبل دعاء. اللهم ربنا تقبل دعاء. اللهم ربنا تقبل دعاء.